الحقيقة هذا الحديث لو يكتب بماء الذهب لا نصل إلى حقه. عن الله عز وجل يخاطب ابن آدم: ابن آدم خلقتك لعبادتي فلا تلعب. لا تتخذ الدنيا لعب وله، شبابك له لعب، جمالك له لعب، مالك له لعب، تقضي عمرك بالمقاهي وبالقعدات الفارغة ومجالس البطالين والأكل والشرب، له لعب. خلقتك لعبادتي فلا تلعب، وتكفلت برزقك فلا تتعب. شنو اللي أكثر الناس شاغلهم من الصبح لليل؟ الله عز وجل يقول: تكفلت برزقك فلا تتعب. مو معناته أن ما تعمل، اعمل بس بمقدار الحاجة، لا تتهالك على العمل. تحصل رزقك وتريد بعد، تحصل بعد وتريد أكثر. هاي حالة الجشع والركض إلى متى؟